انا فرحان اليوم بمناسبة الذكرى 49 المسيرة الخضراء. عطينا انطلاقة مركز تصفية الكلاب بمدينة الدار البيضاء بحضور السيد والي الجهة والسيدة عمده المدينة. هذا المركز جاء بمشاركة ما بين Fondation امال اللي كتعمل في هذا القطاع، وكذلك l'INDH ومجلس المدينه، وطبعا بمشاركة وزارة الصحة والتغطيه وال protection sociale، الحماية الاجتماعيه. هذا المشروع، هذا المركز غيستافدوا من الخدمات ديالو اكثر من 300 مريضه ومريض اللي عندهم insuffisance rénale، وغيمكننا اننا نحتفظوا بمبدا zéro liste d'attente، يعني مريضه ولا مريض ما خصهمش يتسناو باش يمشيو يديروا l'hémodialyse ديالهم. هذا المشروع جاء لتفعيل تطبيقا لترشيدات السماوية صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله لاصلاح المنظومة الصحية وتعميم التغطية الاجتماعية. اختي راه السبيطار الله يعمرها دار، سبيطار نقي، ما خاصو حتى خير، الحمد لله، كل شيء موجود فيه الحمد لله، نقي، الناس الله يعمرها دار، مزيانين، الطبة مزيانين، كل شيء مزيان ومفاهمين بعضياتنا هنا، كل شيء بخير الحمد لله، ما خاصنا حتى خير الحمد لله. وكون دخلنا الادوية في الوقت ديالها، ديال في الوقت ديالو، كل شيء في الوقت ديالو الحمد لله. وهاد الجمعية الله يعمرها دار، الله يكثر من مثالهم والله يرحم لهم الوالدين، والحاج فوزي راه ممتاز بزاف، ضرب به المثل الحمد لله، رحم الله الكلاوي كان عندي ال tension انايا من الملحة، كنت كنمشي ندير الفلوس اياه في المعارف، ودرت dialyse، درته ب 24000 ريال والحمد لله، والتحقت بهاد الناس الحمد لله، دخلت درت عندهم dialyse مزيان وكل شيء مزيان الحمد لله، ونتمنى لهم الخير والسعادة اللي من الجميع، والله يرحم لهم الوالدين. جيت لهذا المركز عجبنا زوين، وانا في الحسنيه تندير الدقالي 7 سنين، ما عمرني ما مشيت من ميريزكو صيفطوني تما، بقيت تنمشوا تلقاو البنات زعما ظريفات، المعاملة زوينه، ما عندنا فين غنتحولوا ولا تا البلاصة تنمشوا عاد الله الا حولنا الله. هذا الشيء اللي كاين بنيتي، والله يرحم الوالدين والله يسهل على هذا الشيء اللي تيدير فينا هاد الحسنات، الله يسهل عليه، حيت هذا الراجل لقيناه في وقت الشده، وقت اللي كان ال dialyse بثمن لقيناه هو في جنبنا، حتى حنا معاه تنمشوا عاد الله بنيتي، والله يعاونوا على عماله. تما ننصحهم يجوا للحسنيه، يجوا البلاصة اللي تندير فيها، والله الا تنشكر بلا ما تقولوا لي، تنقول لهم هذيك البلاصة زعما راه زوينه، تنجي نلقى البنات اكثر من بناتك، تيعاملونا معاملة زوينة صراحة الله، يقربوا لنا الطابله، يجدوا يطولوا لنا الحوايج ديالنا، الله يرضي عليهم والله يعمر لها الدار. هادشي اللي كاين اميمتي.